السلام عليكم، صحة خويا، لاباس الله يهنيك، الحمد لله. L'autoroute منين تاع بجاية؟ كي تولي منا تدخل في ال péage تدخل تخلص دوكا. ايه بس وين راهي la caisse؟ كاينه la caisse، كاينه. او يخدموا la caisse دوكا. مازال ما خدموهاش. يخدموا فيها. كي خدموها. لاباس. بس لاباس الله يهنيك. لا لا، تولي كاين ناس كي غلطوا صح. تروح l'autoroute جهة تاع قسنطينه. شوف تمشي 8 كيلو وانت تدخل بجاية. اه راح بجاية. عندك 8 كيلو. يقولوا تاع حنيف. احنيف voilà. طلع لك ال pont هذاك le pont. واحد ال pont تطلع هكا اقبو بجاية ولا يعطيك الصحة، نولي الطريق تاع قسنطينه. صحيت خويا.